السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أصدقائنا الأعزاء. اليوم إن شاء الله راح نتكلم على شجرة القريص وفوائد شجرة القريص. أهمها إنه بتعالج آلام المفاصل والروماتيزم. تابعوني لمعرفة المزيد بعد الفاصل. فضلا وليس أمرا أن تشترك معنا في القناة وتفعيل زر الجرس، ولا تنسوا الوضع على لايك أسفل الفيديو. حبايب، شجرة القريص هو نبات عملاق بآثاره الطبية الواسعة. يطلق عليه من قبل البعض بأنه شعر العجوز. طبعا فوائده كثيرة هذا القريص، ومشهور جدا وعشبته مشهورة. طبعا بيحتوي على مواد كيماوية وبيحتوي على مواد من الهستامينات والستيرويد اللي بتأدي، وكمان فيتامينات اللي بتساعد على علاج آلام المفاصل وبتخلص هذه المشكلة. وأيضا له فوائد كثيرة على مشاكل الجهاز التنفسي، الجهاز البولي. راح أتكلم بعجالة عن بعض النقاط المهمة. بالنسبة لمشاكل العظام والمفاصل، في دراسة أجريت ونشرت على صفحة الطب الملكية وجمعية الطب الملكية، أثبتت أنه القريص بيعالج آلام المفاصل عند استعماله بشكل يومي. فأثبت صحة هذا الموضوع بعلاج أمراض الروماتيزم. بطريقة العلاج طبعا انه احنا بنستعمل زيت القريص، بنكون بفرده على منطقة المفاصل وبيعالج ألم المفاصل. طبعا بنستعمل هذا الزيت بشكل يومي، راح تخف المشكلة بشكل كبير جدا. وفي بعض الناس انه بتغسل المفاصل او المفصل اللي بيكون فيه الألم بماء القريص، بماء عشبة القريص، انه بتنقع عشبة القريص في وعاء، وبعديك بعد ثاني يوم بتاخد الماء وبتغسل فيه المفاصل، وبشكل يومي بتغسل فيه المفاصل. طبعا بتخفف بشكل كبير علاج ألم المفاصل عن طريق استعمال هذه الوصفة وهذه الطريقة. لكن في عدة طرق أيضا أخرى بتعالج فيها المشاكل الأخرى، مثل مشاكل الجهاز التنفسي. بما أنه القرص بيحتوي على مواد مضادة للحساسية، فإنه يستخدم للحد من مشاكل حساسية الربيع في الجهاز التنفسي بشكل عام. ولكن يفضل شرب شاي القريص، انه ممكن احنا ناخده كمنقوع نشربه كماء مغلي من القريص. بخفف السعال، بخفف الكحة، بخفف مشاكل الجهاز التنفسي بشكل كبير. وايضا بيساعد على ادرار البول، وبيساعد على طرد السموم الموجودة في الجسم، وبنقي الدم. وكمان بيعالج مشاكل البروستاتا وتضخم البروستاتا وحصر البول. طبعا هذا هي عشبة القريص، مفيدة جدا عشبة القريص. أنا بأنصح الجميع إنه يتناولها، يشربها، أو سواء بأكلها بطبعا الطبخات اللي بتناسبكم. فهذه هي عشبة القريص. أتمنى تكون نال إعجابكم هذا الموضوع. حبايبي، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعلوا زر الجرس، تضغطوا لايك أسفل الفيديو لمزيد من التشجيع. انتظرونا إن شاء الله بموضوعات جديدة، وإلى اللقاء.